كيعطي نتيجة عكسيه. حنا شنو وقع للجزائر مثلا؟ لا، كاين هذوك، لا، هذا كنا كنسميه الهبال ماشي ضغط. بمعنى انا والله ما كرهش قراءة ديال العقل من عند بدو الزكي، منتخب اللي يلاه دا كاس افريقيا هذه جوج ديال المرات، جوج البطولات هذه باش دازت، خرج من الدور الاول بديك الطريقه. مصر كذلك تاهلت بصعوبه، تونس مشات في حالها في الدور الاول. اش واقع؟ اش واقع؟ ما كتدبرش الامور تاعك بالشكل اللي كيخص يكون. المنتخب الجزائري رغم عنده امكانيات بشرية في المستوى او لا باس بها، يمكن التركيز تاعهم كان على مسائل خارجية كيشوفوها غير هما. ملي كتقولي الهبال، شنو كتقصد به؟ وهي انا ما يمكنليش ندخل لك في des détails بحكم انا ماشي من النوع اللي غادي يمكن لي نبدا نرمي على الجار بداك الشكل اللي ماشي هو هذاك، ماشي من الاخلاق تاعي. وكذلك بالحكم الوقت اللي دوزته في واحد السنة دوزتها في الجزائر، ما شفت الا الخير والحب من دوك الناس، لان ما يمكنليش ننزل لواحد المستوى ديال بعض الفئة اللي بالتصريحات تاعها كتضر راسها وكتعطي واحد l'image مشوه المواطن الجزائري اللي هو الحر، اللي هو بعيد على هاد الصورة هذه. لهذا وهما براسهم اللي يدخلوا المنتخب ديالهم فهاد والناخب تاعهم في هاد الامور اللي هي بعيده. لا الا انتم كتشوفوا هذا الشيء، شنو هو؟ المنتخب الاخر عاد بقى ساكته، مصر والسينيغال وكوت ديفوار ونيجيريا غيربعوا ايديهم وغادي يشوفوا هاد كما كنقولوا هاد المنكر اللي كدوي عليه كاين. اسمح لي، لا، المباراة ديال موريتانيا لعبناها حنا ولا لعبوها اللاعبين ديال الجزائريين؟ لعبوها لعبه الجزائريين. المفروض. وخسروها. donc فين هي الكواليس ولا فين هي هاد الامور هاد الشكل بحال هكا، ولا بعض الحوايج اللي الانسان يحشم يقولها حتى يعاودها، واخا ماشي على اللسان ديالنا حنا، هما اللي كيقولوها. لهذا ما يمكنليش. ولكن ضروا منتخبهم كيبان. ضروا بيديهم، ضروا منتخبهم وضروا السمعة ديال كره القدم الوطنية ديالهم. كيخصهم يجلسوا شوية على الارض بواحد الحكمة وواحد العقلانيه، يرتبوا البيت تاعهم.